آه، أنا محمد زازا من مواليد الرياض. فترة حياتي بسوريا كانت جميلة جدا، وأنا بعتبرها هي فترة مفصلية. كانت بداية الاكتشافات، بقيت فيها ما يقارب 8 سنوات. درست فيها الجامعة وتخرجت من كلية الفنون الجميلة بال2010، وبعدين تعينت فيها كمعيد فترة بسنة ونص. بالنسبة للفن، الثورة أو فترة الحرب اللي بسوريا هي فترة زادت بعض الفنانين عندهم المسؤولية لحتى يثبتوا حالهم أكثر، بما أنه توسع النطاق عندهم بشكل كبير. أنا واحد من هدول الأشخاص. وخلال إقامتي بالأردن قررت أني أنا أزور بعض الأصدقاء اللي كانوا هون باسطنبول، وقررت أزور صديقي، وإجينا على اسطنبول من فترة من 5 شهور، فشدتني كثير وشفت شيء جديد أنا تماماً. مباشرة من الخروج الأول لأول شارع كان في قرار هيك يعني ذاتي إنه أنا خلص يعني جاي هلا. كان عندي فكرة سابقة عنها، بس لما دخلت على البلد تغيرت الفكرة تماماً يعني. إلى الآن أنا متأثر فقط بالجو وبكمية الألوان اللي هي كانت يعني جديدة على نمط المعيشة اللي كنا متعودين عليه يعني. هلا اسطنبول حافظت على شيء هو موجود فينا، وبنفس الوقت أنا شايف إنه هي بوابة لأوروبا يعني بشكل عام. الشيء الأول اللي لاحظته باسطنبول هو التشابه اللي آخذ بشكل جديد. بتشوف إنه في شيء بيشبهك وأنت بتعرفه كتير منيح، بس بنفس الوقت أنت بدك تكتشفه يعني. فهذا الشيء كان جميل جدا. في اسطنبول بشتغل بنفس المجال، يعني أنا ما وقفت عنه من دون انقطاع حتى من قبل فترة الدراسة بالجامعة. وأنا مقيم بمدينة اسطنبول من ما يقارب 5 شهور. كانت فترة جديرة بأنه تضيف شيء جديد، سواء كان على الصعيد الشخصي أو على صعيد العمل الفني. الرسم بشكل عام قبل ما يكون هو انه كنت انا عم بسعى لانه انا ادرس او لحتى اصير تشكيلي، كان هو شيء متوارث ماخوذ من والدي، كان هو فنان وانا متاثر منه جدا. المساحات الكبيره اللي كان يشتغل عليها والدراسات ولمامات اوراقه دائما كانت بتوقع بين ايدي، فهذا الشيء حفز عندي هذا الشيء، خلاه بمرحله مبكره جدا يعني. التشكيل السوري او التوجه اللي كان بالساحه التشكيليه السوريه، بس يعني ضمن رؤيتهم الخاصه بالعمل. يعني حتى الناقد أو حتى المعلم بالجامعة أو حتى المعلم بالمعهد
بيوجه الطالب اللي هو كان عم بدرس فن عبر انه رؤيته، او بيحدد الصح والخطأ كيف ما هو بيشوفه بعمله. وهذا الشيء كان عامل إشكالية ملحوظة بالبلد. لو كل موجه وأستاذ مسؤول كان عم بيوجه الطالب أو الفنان الشاب من خلال رؤية الفنان الشاب، بعتقد كان رح يفيده ويوصله لأماكن أفضل. كل إنسان جاي بفكرة، وهي الفكرة هي رسالته، ومن الصعب إيجادها أيضاً. ممكن الشخص يعيش يعني حرب مع ذاته طويلة جداً لحتى يتوصل ويكون مؤمن بشكل جيد بهي الفكرة، وكيف هو بده يكون عم بيشتغل من شانها أو مشان إضافة لمجموعة أفكار كانت مشان يعني خدمة الإنسانية. آثار الحرب واضحة على وجه كل سوري، وهذا شيء ملحوظ، وبيعرفوه السوريين بينات بعضهم كتير منيح. الآثار كانت نفسية جدا يعني، وهذا أزم العالم يعني بشكل كتير كبير، وخلاهم خايفين كتير من المستقبل، وخلاهم خايفين وين هن بدهم يتوجهوا بالضبط. وبالإضافة لهيك يعني الضغوط حتى اللي كانت عليهم الخارجية، فحتى ما عاد عندهم حتى نقطة الرجوع لما كانوا عليه هن. أهم شيء عملته بالسوريين إنه هي كانت عم تعمل تغير ملحوظ، وهذا الشيء كان نحن بحاجته جدا. تخفي كل شخص وراء شخصيات وهمية، هذا الشيء ساعد بكشف بعض الأمور بشكل رهيب. بالبداية كانت مختلفة تماما، لسه كل واحد كان متمسك بصورته يعني المزيفة فيك تقول. وبعد ما امتدت الحرب كتير، بحس انه هذا كان يعني لصالحنا، وحتى انه ضدنا بنفس الوقت. ما بقول انه الحرب يعني جيدة، الحرب فيها آثارها السلبية النفسية اللي بتفوت حتى بالدي ان اي، وبتخلي الشخص يورثها لاولاده، لكن كان لابد منا لكشف الستار عن الكثير من الامور. كم بلغنا بين أكناف الحمى من ليالات المنى، ما سرنا. المصنوع بخيال المجتمعات بشكل عام هو كل شيء ميديا وكل شيء منتشر يعني. محاولين قدر الإمكان خصخصة الأفكار وتوجيهها ضمن نقاط معينة، وهذا الشيء عم بيشكل أسراب كبيرة مثلا من الإنسانية عم تتجه نحو فكرة معينة، وهذا الشيء عم بيسبب اختلال بتوازن فكرة الإنسانية الموجودة يعني. ومثل ما حكينا إنه كل شخص هو موجود لفكرة ولرسالة معينة، هو بيعرفها كتير منيح، وبيكون بلش يفقدها بمراحل فقدانه للطفولة. من هون بتبلش معطيات الحياة والميديا الموجهة
بيسلخ هذا الشخص عن افكاره عن هويته الاساسيه، ليست الهويه المكانيه، يعني هويته كانسان، افكاره. الخيال الحر يتطلب مجهود كبير جدا، يتطلب حمايه، لأنه العقل قابل لاستقبال أي شيء محكى، أي صورة محكية، أي صورة مطروحة، العقل بيستقبلها. برأيي من واجب كل إنسان الحذر دائما بهاي الأمور. اسطنبول تواجدي فيها عكس حالة نفسية جيدة جدا بعد تجربة ثلاث سنوات بعد الحرب، وكانت خلال هالثلاث سنوات بتنقلي عبر أوطان عربية، ومن ثم أنا اخترت أني انتقل على اسطنبول بعد زيارة لها لمدة أسبوع، وما حسيت فيها بالغربة اللي شعرتها تماما أنا وغيري بالأوطان العربية. يعني السبب الأوطان العربية صارت عم تاخد قالب واحد وعم تنسف جميع التفاصيل لشكل واحد للمدينة وللمهن وللأشخاص بشكل واحد، للآباء شكل واحد، للأبناء. ما في تفاصيل بتحسك على البحث وعلى الإنتاج، فأنت فقط عم تسعى لتكون مثل غيرك. فكانت اسطنبول هي، أنا بعتبر أنه هي بداية إلي لاكتشاف التفاصيل لوجود بمجتمع فعال أكثر. البلد جميل يعني بطريقة كبيرة جدا، وهي المدينة المتصاعدة فوق بعض البعض. فوق كل قمة هناك مسجد يطل على المدينة لفترة طويلة جدا، وبتخيم عليهم هي السماء المتغيرة على طول ما بين الدقيقة والدقيقة الأخرى، من ما بيزيد من جمالها وبيعطيها لون كل شوي. هذا الشيء هذا سبب كان رئيسي إذا بدك يعني بانتقالي على البلد. الموسيقى أنا ما فيني أفصلها عن الصورة أبداً على الإطلاق، حتى أني لما بشتغل عمل وأنا الآن عم بسمع موسيقى معينة، ممكن هذا العمل يستمر معي أسبوعين أو ثلاثة، فبضل عم بسمع بنفس الموسيقى أسبوعين ثلاثة. يعني هذا المعزوفة أو المقطوع أو التراك بيكون ماشي تماما معه. وفيني أحكي عن اللوحة، يعني عندي بحالة مسرحية أكثر من ما أنه فوت أنا بالتشكيل، لأنه في حركة يعني متواصلة ودائمة بالأشكال بتكون، وهي بترافقها خلفية موسيقية دائما هي بتنظم الأشكال وبتعطيها حركتها يعني الصحيحة بالنسبة إلي. بعدين حبيت انه يكون في تجربة يعني خاصة اكثر ما تكون هي مرافقة للوحة، ودخلت بالتجربة مع ظافر يوسف، والموسيقى اللي هو ضافها على الصورة أعطتها شيء من الفضاء يعني والفراغ الجميل. الصورة المتحركة دعمت كل شيء بصري أنا بدي أقوم فيه. يعني
يعني للدخول بالتجربة هي بتحتاج الكثير من الوقت وبتحتاج الكثير من الصبر لإنشاء حركة يعني واحدة أو بثانية واحدة يعني. فأول تجربة دخلت فيها كانت بعرض بمدينة الرياض بال 2013، أول فيلم أنيميشن صيف. هذا الفيلم كان عبارة عن تفريغ وتدريب الشكل على انسيابيته، على خروجه من النقطة وانتهائه بالنقطة. كانت مدة ال4 دقائق الأولى اللي انشغلت كانت بتحتوي على أكثر من 1800 دراسة خطية بعرض متتالي بحركة واحدة. هذا الشيء بحاكي العمل الفني. كان في عرض متوازن ما بين اللوحات وما بين الانيميشن. فاللي كان الشخص اللي كان عم حاضر الصورة الحركية كان كتير عم بيستقبل الصورة الثابتة بمفهوم مختلف يعني. بس وصلت لمرحلة انه هي اللحظة انتهى هذا العمل، يعني انت اقتنعت فيه. ف بالوقت هذا بتكون افكارك هي مطابقة تماما لعملك الفني. هلا ثاني يوم او بعد بثانية في شيء انضاف عليك نتيجة الوقت ونتيجة مسيرك بالحياة. ولكل شيء صوت ولكل صوت شيء.